السلام عليكم، مبروك عواشركم ان شاء الله وتكونوا بصحة جيدة واموركم على ما يرام، ورمضان مبارك سعيد يدخلوا الله بالصحة والعافية. البنات، جيت اليوم نشارك معكم واحد الآلة عجيبة، هي ال batteur. راه شريته باش نستعملو تانا في هاد الشهر الكريم، كيكونوا بزاف ديال الحويجات كيمكن كنصاوبوهم لينا في الدار. الا كنتي بغيتي تشري شي batteur يكون خفيف ظريف هكايا ويكون حتى هو عنده واحد يدوم لك مده طويله، يمكن انك تتبعي معايا هذا الفيديو وتشجعيني ب like و abonner وبارطاجيو la chaîne مع العائلة ان شاء الله. ال batteur اللي عندنا اليوم هو خديته من غير من السوق، ماشي من ال supermarché. هو راه تيكون في اي بلاصه، محلات كبار ولا هذا. انا خديته في واحد المحل قريبيه في ال marché. التجربة كانت زوينة وبغيت نشاركها معكم، ويلا دابا نتعرفوا عليه. هذا ال batteur Premium، الماركة ديالو هي هذه، غتلقاوها هنايا Premium. هاد Premium عنده garantie عام، 12 شهر. هو خلاط كهربائي كيتكون غير من جوج ديال الاجزاء، ال batteur والكويس ديالو. يلا نشوفو ان شاء الله ونتعرفوا عليه عن قرب. بسم الله. الاول نبداو به هو الراس ديال ال batteur. هو هذا الراس inox ماشي بلاستيك. كما كتشوفوا الراس ديالو راه inox ماشي بلاستيك، باش هكا كتصبر الحرارة ولا هذا. اللي نجيبو ثاني هذا هو الكاس ديالو. الكاس ديالو هو هذا، وهذا الراس ديال ال batteur كما كتشوفوا. انا خديت هذا، عجبني. بلاتي نبعد شوية باش نشرح لكم اكثر. عجبني هذا الراس ديالو في اللون هذا، لون noir كحل، وفيه جوج ديال باش غادي تخدمي. هادي اللي كتشوفي فيها هنا غير نقطة واحدة، هادي غير شوية ما مجهداش، وهذه اللي فيها جوج نقاط تكون مجهده. وفي نفس الوقت ملي تكوني كتخدمي غتبقاي ماركة هنايا شوية بيدك باش كتخدمي في خاطرك. هاد ال batteur كيصلح بزاف ديال الحويجات ان حنا نصاوبوهم، بحال نخلطوا بهم البياض ديال البيض، ولا نديرو بهم مايونيز، ولا نخلطوا بهم شي حلويات كتكون هكايا سريعه، ولا نطحنوا بهم la soupe، نطحنوا بهم la sauce، اي حاجة اي حاجه. المهم كنحتاجوه فهاد الشهر الكريم. البنات، ها هو هذا هو الكتالوج ديالو، غتلقايه لداخل وغادي تعرفي عليه اكثر. انه ثمن جد مناسب، جد جد مناسب كنقولها، والجودة انا نصحني به السيد مول المحل وكان في المستوى. الثمن ديالو 120 درهم. انك تاخديه ودوز به مده طويلة راه شي حاجة moins chère، شي حاجة ما غالياش بزاف. نتمنى انكم يجي هذا الفيديو في الوقت المناسب، وخصوصا حنا ان في الشهر الكريم، تشريوه وتصوبوا به شهيوات ليكم ولوليداتكم. ما تنساونيش من like و abonner وبارطاجيو la chaîne مع العائله، ومبروك عواشركم.